مساء الخير عليكم. معنا un autre joueur تاع الحراش. نخليكم تخموا d'abord، تشوفوا الصوره، ولا ما نخليكمش تطولوا بزاف تخموا، parce que على بالي تبقاو تخموا تقولوا شكون، وكي تشوفوا les vidéos الاخرين تعرفوه. Bon، عرفتوه، امين لامالي، donc معروف على الساحة ان شاء الله الدوليه. علاه لا؟ Parce que حنا نتمناو اي يعني tout joueur algérien يعني ان شاء الله يزيد ي progresser اكثر واكثر. واليوم امين جا في l'anniversaire تاع دمو. يعني واش تقولنا على البلاصة هذه تاع الكارتينغ تاع شراقه؟ يا خويا والله ça fait plaisir كاين بلايص كيما هكا. الحمد لله، زعما رانا découvr ينا هاد البلاصه، ان شاء الله نولوا نجي عندكم ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله امين، واروح مرحبا بك. الله يسلمك خويا. وصدقوني الخدمة اللي يخدمها خدمة صعيبة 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 صعيبه، encore plus difficile كي تلعب في الحراش. اه، ماشي سهله. ماشي سهله، ماشي سهله. Donc les supporters تاع الحراش سعفوه شويه، سعفوه، راهو الله يبارك عنده potentiel. دار grand match، نشفالو دار grand match contre المولوديه الله يسلمك. و même contre سطيف، et malheureusement هذا هو البالون. حنا en tout cas يعطيك الصحة امين، شرفتنا، وان شاء الله تعاودوا تجيونا انت وبغداد وجماعه وكلش. مرحبا بكم ونقول لك à bientôt ان شاء الله. الله يحفظك. هيا، بقى على خير. صحيح.